بكم بفيديو جديد من قناة أنا مامي. سنتحدث اليوم عن التخلص من حرقة المعدة عند الحامل. تعد حموضة المعدة أحد المشاكل التي تعاني منها الحامل منذ بداية الحمل إلى ولادة الجنين، وتتعدد أسباب الحرقان والحموضة التي من أبرزها التغيرات الهرمونية. واليوم سنقدم لكم نصائح من أجل التخلص من حرقة المعدة عند الحامل. تناول وجبات خفيفة وصحية منخفضة السكريات والدهون. تناول وجبات قليلة الكمية مع تقسيم الوجبة الغذائية الواحدة إلى وجبتان، وهذا يعني تناول 6 وجبات في اليوم. تناول المزيد من المياه بعد تناول الطعام أو بين الوجبات الغذائية، مع الابتعاد عن تناول المياه أثناء تناول الوجبة الغذائية من أجل منع الإصابة بالانتفاخ أو الحموضة والحرقان. تناول الطعام ببطء من أجل مضغه مما يمنع الحموضة وعسر الهضم. الابتعاد عن تناول الأطعمة أو المشروبات التي تسبب الحموضة، والتي من أبرزها الأطعمة الدهنية، الأطعمة الحارة، والتوابل، والأطعمة الحمضية، والفواكه الحمضية مثل البرتقال واليوسفي، والمشروبات الغازية. تناول بعض الأطعمة التي تعمل على تهدئة حركة الأمعاء ومنع تراكم الأحماض مثل الزبادي واللبن. الابتعاد عن النوم بعد تناول الطعام مباشرة. من الأفضل تأجيل النوم 2 أو 3 ساعات من تناول الطعام. الجلوس في وضع مستقيم بعد تناول الوجبة لمدة ساعة أحد العوامل التي تمنع الحموضة أو الحرقان. ممارسة رياضة المشي نصف ساعة بعد تناول الوجبة الغذائية لتسهيل الهضم ومنع تراكم الأحماض في المعدة مما يمنع الحرقان. علاج سريع للحموضة عند الحامل: مضغ العلكة الخالية من السكر لمدة تتراوح ما بين ثلث ساعة أو نصف ساعة بعد تناول الوجبة الغذائية، حيث تعمل على زيادة اللعاب مما يقلل من حمض المريء، مع الابتعاد عن مضغ العلكة المحلاة بالسكر. الحفاظ على الوزن أثناء الحمل، حيث يجب أن تكون زيادة الوزن زيادة معتدلة ومناسبة مع شهر الحمل وعمر الجنين. ارتداء ملابس واسعة ومريحة. النوم على وسائد مريحة لرفع الجزء العلوي من الجسم أثناء النوم. النوم على الجانب الأيسر أفضل وضعية لمنع الحموضة، فالنوم على الجانب الأيمن يساعد على تراكم الأحماض في المعدة مما يسبب الحرقان. إذا أعجبكم الفيديو قم بالضغط على زر لايك والاشتراك بالقناة ومشاركة الفيديو، كما يمكنكم مشاهدتنا على مواقع التواصل الاجتماعي انستغرام، فيسبوك وتويتر.